نبداو بالخضراء نفولوا. حسين، احنا في الحقيقة الموضوع هذا تاع l'équipe nationale، تاع المشاركة في روسيا وكاس العالم ونيجي، هي في الحقيقة انا كي سقساوني قلت لهم لعبوا الماتش البارح، لعبت الجيريا ونيجيريا في زوج كيف كيف. اسمع، الجيريا نيجيريا كيف كيف، يا هي بيناتهم غير زوج حروف ولا هما احنا كاع خاوه اولاد l'Afrique، العالم الثالث، يدوها هما ولا ندوها احنا، يا ما كاش مشكل. ولكن احنا المشكلة وين راهي؟ المشكلة في الناس اللي كانوا يطمعوا فينا ورانا جايبين l'entraîneur واستنى السمانه الجاية وراه جاي وراه يلبس وراه يمشط منا وراه جا l'entraîneur، دبرنا لكم واحد هكذا هايل راح ندقدقوا الدنيا. يلعبونا على العاصي les sentiments العواطف. احنا قلنا خلاص ندوا الكاس وندوا كاس العالم، ومن بعد جابوا لنا وين ليكنز. ليكنز هذا وجه الشر ولا يسموه وجه النحس، ما يسموش ليكنز، وجه النحس. ها هو في la Belgique وقع كان في la troisième division ولا السنه. راه جاني تقرير مع الفريق تاع الرياضي. احنا قلنا بدلنا les entraîneurs هذو، بدلناهم وقيل في 13 في عامين ولا 3 سنين، بدلنا 13 entraîneur. الالمان في 100 سنة عندها entraîneur ولا زوج حتى مات. يا جماعه، لازم بهت النجاح لازم الاستقرار، كون ما يكونش الاستقرار ما وزيد l'équipe nationale ثاني. كي تجيبوا l'équipe nationale يبقى لكم يومين على الماتش، تجيبوا واحد من المانيا، واحد من ايطاليا، واحد من لوكسمبورغ، واحد من جنوب افريقيا، يتحكوا على بعضهم يومين ولا في ولا سيدي موسى وتلعب ماتش، ماشي هكذا. وثاني زيد جماعة اللي راهم مصدومين في الخساره، ما خسرنا والو، يا في النهاية لعبه. ضيعنا كاس تاع العالم بصح جبنا كاس تاع حليب. احنا المهم حاجة المهم نجيبوا حاجه، راح لنا كاس العالم بصح شدونا في كاس الحليب. l'affaire كاع راهي في كاس الحليب. بس ما نديروش اشهار، هاي راهي بيضاء شمللت صح. المهم اطلق لنا. نقول لك صراحة انا محبط. الامور اللي شفناها في العام الفارط لقيناها غير هي. اختيار لاعبين مش محله، اختيار مدرب، دفاع مهلهل، مدرب مهلهل، مدرب هو بكى من اجل القدوم الى الجزائر. سمعنا غادي نجيبوا مدرب عالمي، مدرب هذا، من بعد جابونا مدرب محتل المرتبة الاخيرة في بلجيكا. مع الاسف نقول هذه الكلمه، يحترموني المشاهدين العرب، مدرب بهلواني، دفاع مهلهل. والمشكل اخي، المشكل كبير، مشكل المسؤولين. دلعوا هذا الفريق، طلعوا له قيمته وهو قيمته عاديه. يا 1 2 3 يو viva l'Algérie، مصوا لك دمك يا الخضراء وش راح تديري؟ 1 2 3 يو viva l'Algérie، مصوا لك دمك يا الخضراء وش راح تديري؟ المهم انا راني زهواني وراني زين كده، برت شكارات حليب اليوم بات نشرب الحليب. ها المهم قلنا هذا القضية تاع الفريق الوطني، ربي يكتب لنا الخساره، ماشي حاجة كبيره. وفي النهاية قلنا فريق لعبه كره القدم، الصح في حوايج واحد اخرين. ربي يهنينا وربي يعطينا الامن والاستقرار ان شاء الله. نروح نخدموا على ارواحنا، خطونا من هذا ها وش نسمع فيه مليح التمنشيره يا ودي، خلينا من المهم نروحوا مباشرة للموضوع الثاني. الموضوع الثاني هذه ما فيها لا طلعه لا هابطه، غير بدينا نفتحوا بها. وش اطلق اطلق حسين.